السلام عليكم ورحمة الله. هذه المنصة جات في إطار شراكة مع وزارة الداخلية والقطاع الخاص من أجل استغلال التكنولوجيا الرقمية في الإدارة المغربية، وكذلك لا ديماتيرياليزاسيون ديال الإيداع وتسليم الرخص في مختلف الجامعات الترابية للمملكة. رخص بويما كتعتبر منصة إلكترونية تفاعلية موحدة على الصعيد الوطني، وكتتعلق بتدبير اللامادي ومعالجة الطلبات والتراخيص رقميا من طرف الجامعات والسلطات المحلية. هاد الرخص فيها شقين، كاين ما هو متعلق بمجال التعمير، وكاين أيضا الرخص ذات الطابع الاقتصادي. هاد المنصة كتمكن المرتفق أو صاحب الطلب سواء كان شخص مادي أو شخص معنوي أنه يقوم بطلب الرخصة، وكتمكن جميع الأطراف المتدخلة على مستوى الإدارة، جماعات ومصالح خارجية، باش يدخلوا المنصة ويقوموا بدراسة الملفات. هكا في الأخير كتسلم الرخصة إلكترونية كتحمل إمضاء إلكتروني. المنصة عندها عديد الإيجابيات. على سبيل المثال، أولا كتمكن تسريع المساطر المتعلقة بالإيداع والدراسة الملفات. ثانيا إضفاء طابع من الشفافية. ثالثا تحديد المسؤوليات، هكا كنقدروا نعرفوا الملف فين وصل وعند من وصل. ورابعا الأرشفة ديال جميع الملفات اللي تم الدراسة ديالها. في المنصة كاين 6 أنواع ديال التراخيص في مجال التعمير اللي كيقدر صاحب الطلب يحطهم. أولا كاين permis de construire، كاين permis d'habiter، permis de réfection، la régularisation، la réception et la démolition. وهاد أنواع التراخيص كاين ما هو اللي يقدر يحطو المهندس المعماري كيدخل يدير لا سيزي دوسي بيدو، وكاين أيضا بعض أنواع التراخيص في مجال التعمير اللي كيقدر المواطن بنفسه يدير الطلب ديالها في المنصة. وغنشوفو هادشي كامل بشكل تفصيلي في باقي الفيديو. والآن غادي نمرو نشوفو بشكل تفصيلي لو سيركوي تريتمون ديال هاد لي زوتوريزاسيون، وكذلك كافة المتدخلين في هاد الصدد. أولا غادي ناخدو لو بيرمي دو كونستروير، دونك رخصة البناء. غنشوفو لو سيركوي تريتمون ديالو اللي كيكون كما يلي. دونك هاد لو بلوك الأول كيخص بصاحب الطلب اللي كيكون هو المهندس المعماري. ليطاب الأولى اللي كتكون عندو هي لا سيز دوسي، هنا كيدخل المعلومات ديال البروجي ديالو اللي كتكون فيها معلومات ديال الميتر دوفراج، la consistance ديال البروجي، donc soit construction, modification, surélévation ونوع ديال البناية، وكذلك la localisation ديال البروجي اللي فيها l'adresse و la commune اللي غيتم فيها التريتمون ديال الدوسي ديالو. l'étape الثانية كتكون هي l'attachement دي دوكيومون، هنا كيدخل لي دوكيومون اللي مطلوب منه سواء كانوا دوكيومون requis ولا دي دوكيومون complémentaires. في l'étape الثالثة كيدير la signature électronique. elle a 3 documents général اللي كيكونوا كتكون عنده la demande ديال permis de construire، كتكون لي جو دو بلان اركيتكتورو اي لا فيش ستاتيستيك. ابري فاش كيدير لا سيناتور بلاكلي ديالو كيفاليديو لو دوسي كيدوز ليتاب سميتها شوا دو كوميسيون. هنا كيختار لا دات دو كوميسيون اي لو كرينو اللي كيوالمو على حسب لو تيب دو بروجي اي لا ديسپونيبيليتي ديال هاد لي كرينو. اون فوا كيفاليديها لو دوسي كيمشي ليتاب سميتها بايمون سيرفيس. دونك هنا الى دار لو بايمون سيرفيس، لو دوسي كيتفاليدا وكيمشي ديريكتومون لا كومون. دونك إلا بقى الدوسي ديالو في ليطاب ديال بايمون سيرفيس وخلاه واحد المدة عاد جا بغا يخلص، فاش غادي يخلص لو سيستيم غيدوزو ليطاب سميتها كونفيرماسيون كوميسيون، حيت هاداك لا دات كوميسيون غتكون مشات حيت داز الوقت ديالها. دونك كيدوز ليطاب سميتها كونفيرماسيون كوميسيون، كيعاود يختار نوفو كرينو من جديد وكيفاليدي هاد ليطاب. دونك فاش كيفاليدي ليطاب لو دوسي كيدوز لواحد ليطاب سميتها اتونت او سوميسيون. هنا كيقدر يبقى فيها دوسي في جوج حالات. الا كانت لا دات كوميسيون مازال بعيده بزاف كثر من سيمانه ولا كثر من 10 ايام، كيبقى لو دوسي اتونت او سوميسيون. بين ما قربت لا دات عاد كيدوز للفيريفيكاسيون. سينو الا كانت لا دات دون لا سيمين ولا دون لي 10 جور، لو دوسي كيدوز ديريكتومون من البايمون سيرفيس ليطاب ديال الفيريفيكاسيون اي او ديسباتش اللي كيكون متخصص البيرو دوردر ديال الجماعه. هنا في هاد ليطاب هادي السيد المكلف بالبيرو دوردر كيدير لا فيريفيكاسيون ديال لي دوكيومون اللي دلا بهم المهندس المعماري. دونك الا كانوا لي دوكيومون فيها شي حاجه غلطه مثلا ولا شي دات اللي مبقاش صالحه في شي وثيقه، كيعطيه نون كونفورم اي دوسي كيخرج من عند الجماعه وكيرجع للاركيتكت ليطاب الاولى ديال سيزي دوسي. الا كان كلشي صحيح كيدير فيهم كونفورم بور تو لي دوكيومون اللي مدلي بهم. اي كاين واحد ليطاب في هاد البيرو دوردر اللي سميتها او ديسباتش. هنا كيقدر لهاد السيد هذا اللي مكلف بالبيرو دوردر انه
يزيد لا كومون ديالو كوموند كوميسيون وحتى دي مومبر اوكازيونيل اللي كان خصهم يحضروا في هاد اللجنه. اون فوا كيدير لا فيريفيكاسيون و ديسباتشين ديال الدوسي كيفاليدي ليتاب. الدوسي كيمشي ليتاب سميتها اتونت انستركسيون، كيبقى فيها الدوسي هنا اون اتونت بين ما وصلت لهاد الكوميسيون. اون فوا كتوصل الدوسي كيدوز اوتوماتيكمون ليتاب ديال الانستركسيون. هنا الدوسي كيبان ديك الساعات لي مون د كوميسيون كيعطيو لي زافي ديالو كيسينيو لي زافي. ابري كيكون لو سكرتير د كوميسيون اللي هو اللي كيفيريفي هادوك لي زافي اللي دلاو بهم لي ممبر الاخرين وكيزيد يزكي هذيك لا ديسيزيون سواء كانت فافورابل سواء كانت ديفافورابل كيعطي بحالها. مثلا الا كانت ديسيزيون فافورابل من عند لا كوميسيون من عند لو سكرتير د كوميسيون الدوسي البروغرام د كوميسيون كيتكلوتورا والدوسي كيمشي ليطاب ديال اجو كومبليمون دوسي عند الاركيتكت. في حالة ما إذا لا ديسيزيون ديال لي مومبر و ديال لو سكرتير د كوميسيون كان ديفافورابل البروغرام د كوميسيون كيتكلوتورا et le dossier كيمشي directement لا كومون عند سيرفيس urbanisme اللي كيكون مكلف بها لو ريسبونسابل د كيشي. هنا حتى هو كيعطي اون ديسيزيون ديفافورابل. دونك après donc il a ta décision défavorable le dossier كيتكلوتورا البروسيس ديالو وكيمشي ديك الساعات عند المهندس المعماري باش يقدر يدير ليه لا ريكونستيتيوشن ويصلح هذاك الشيء اللي طلبوا منه في لا كوميسيون. في لو كا قلنا ديال ديسيزيون فافورابل الدوسي كيمشي لاجو كومبليمون. وكاينه حاله ثالثه هي الدوسي فاش كيخرج ديفافورابل يمشي عند الريسبونسابل كيشي بديسيزيون بريالابل كيقدر الريسبونسابل كيشي الا كانت شي اعاده النظر في هذوك لي زافي ولا دي رومارك اللي ما كانوش صالحين ولا خصهم يتعدلوا كيقدر هو نيت لو ريسبونسابل كيشي يرجع له دوسي لا كوميسيون كيدير لي روتور كوميسيون. دونك غنمشيو مع لو كا الا كان دوسي فافورابل كيخرج من البروغرام د كوميسيون كيدوز لاجو كومبليمون عند الاركيتكت. هنا كيدخل هذوك لي دوكيومون اللي طلبوا منه مثلا لو بلان بيطون ارمي كيفاليدي هاد ليتاب لو دوسي كيمشي للكالكول سيرفاس. هنا كيدخل لي سيرفاس ديالو ديال هذيك البنايه على حسب لو تيب دو بروجي اللي اختار وكيدخل حتى لوكوباسيون دو دومين بوبليك الا كانت عنده في البروجي كيفاليدي ليتاب ديال الكالكول سيرفاس اي الدوسي كيمشي للسيرفيس اوربانيزم عند ديسيزيون بريالابل. دونك هنا في الديسيزيون بريالابل عنده دو ديسيزيون سوا فافورابل باش يدوز لو دوسي البيمون تاكس عند الريجيسور سوا كيدير لي روتور اركيتكت الا كانوا هذوك لي دوكيومون كومبليمونتير ولا لي سيرفاس خصهم اعاده النظر فيهم كيدير روتور اركيتكت والدوسي كيرجع اجو كومبليمون. دونك غنمشيو في السياق ديال انه الديسيزيون كانت فافورابل لو دوسي كيتفاليدا كيمشي للبيمون تاكس عند لو ريجيسور اللي هو كيشوف هذاك لو مونطون واش صحيح ولا لا مقارنه مع هذاك الشيء اللي دلا بهم الاركيتكت. هنا في هاد ليطاب هادي كيجي الماتر دوفراج كيخلص لا طاكس ديالو سور بلاس في لا كومون وهنايا كي ابروفي لو ريجيسور لو بايمون وكيفاليديه لو دوسي ديريكتومون كيمشي ليطاب ديال بريباراسيون اكت عند السكرتاريات بريزيدون اللي هما اللي كيديروا الفيريفيكاسيون ديال هذوك المعلومات اللي غادي يخرجوا في الرخصه النهائيه ويقدروا يصحوهم. اون فوا كيفاليديو ويفيريفيو هذاك لو دوكيومون سيني بار البريزيدون كيفاليديو الدوسي باش يمشي عند رئيس الجماعه. ديك الساعه الرئيس كيدخل البارافور ديالو في لا بلاتفورم كيبرونشي لا كلي سيناتور ديالو ويسين الرخص اي كوم سا لو دوسي كيتكلوتورا لو بروسيس كامل ديال البيرمي دو كونستروير كيكمل هنايا. وديك الساعات المهندس المعماري كيقدر يرجع للدوسي ومشي لي دوكيومون او سورتي وتما كيقدر يلقى لو بلان سيني لو بي في دو كوميسيون سيني كذلك اي رخصه البناء حتى هي مسينيه. ودابا غادي نمروا للمتدخلين في هاد لي زيتاب كاملين باش نشرحوهم تفصيليا. دونك كيف ما قلنا كيكون صاحب الطلب الاركيتكت كيتكلف بلي زيتاب الاولين من لا سيزي دوسيي لاتاشمون دي دوكيومون لا سيناتور الكترونيك لو شوا دو كوميسيون paiement de service la confirmation de commission si nécessaire et l'attente commission ou bien soumission هنا هاد ليطاب هادي كتبقى محسوبه على الاركيتكت. ensuite dossier كيمشي عند لا كومون كيتكلف بها البيرو دوردر. ensuite في l'attente instruction et l'instruction كيكون secrétaire de commission هو اللي كيجيري وكيتافيكتا لهاد ليطاب هادي.
Ensuite, كاينه l'étape ديال clôture programme de commission اللي كيتكلف بها le coordinateur. هنا كتكون هذه حالة خاصة exceptionnelle vraiment كيكون هذا le coordinateur هو واحد الشخص يكون haut placé في l'administration سواء كيكون مثلا le gouverneur ولا كيكون الكاتب العام اللي هو اللي كيقدر يفورسي لو سيستيم ويفاليدي لو دوسيي في هاد l'étape ديال clôture programme commission. مثلا الا كان شي دوسيي خاصو يخرج من لا كوميسيون كمثال انه كيكون خاصو تدشين ملكي هنا كيقدر هاد لا بيرسون او بلاسي في l'administration انه يكلوشور لا كوميسيون يدوز لو دوسيي. Après, le dossier فاش كيخرج من la commission suite à une décision favorable bien sûr كيمشي عند l'architecte كيرجع ليه في l'étape ديال ajout complément ou l'étape ديال calcul de surface. Ensuite كدوز service urbanisme اللي هنايا اللي كيعطيو الديسيزيون ديالهم في لو دوسيي. Ensuite كيجي لو ريجيسور الدور ديالو حتى هو كيستخلص لي تاكس ويفاليدي لو دوسيي باش يدوز عند السكرتارية بريزيدون ومن تما كيديروا فيريفيكاسيون ديال الرخصه اللي خصها تسينا المعلومات اللي فيها باش تكون صحيحه. كيدوزو لو دوسيي البريزيدون ديال لا كومون اللي هو اللي كيكون اخر المتدخلين في هذا لو بروسيسوس ديال بيرمي دو كونستروير. والان النوع الثاني ديال طلبة الرخص هو لو بيرمي دابيتي ولا دي فوا كيكون سيرتيفيكات دو كونفورميتي على حسب لو تيب ديال هذيك البنايه اللي خصها الترخيص. دونك لو سيركوي تريتمون ديالو هاد النوع ديال الترخيص ديال البيرمي دابيتي ولا سيرتيفيكات دو كونفورميتي كيقدر يديرو سوا المهندس المعماري اولا المواطن بوحدو. دونك هنايا ليطاب الاولى كتكون هي ليطاب سيزي كيفما ديما كيفما شفنا بوغ لي بيرمي دو كونستروير كيدخلوا المعلومات ديال لو بروجي كامله. ليطاب الثانيه هي لاتاشمون دي دوكيومون روكي اللي مطلوبين منو كتفاليد هاد ليطاب كيدوز الدوسي ليطاب ديال لا سيناتور. دونك هنايا الا كان المهندس المعماري هو اللي حط الطلب كتطلب منه هاد ليطاب ديال لا سيناتور الكترونيك بوغ هاد لي دوكيومون ندخل في ليطاب الثانيه. ولكن الا كان المواطن هو اللي حط الطلب لو سيستيم كيدوز هاد ليطاب ديال لا سيناتور كاع ما كيحسبها ليه. دونك كيدخل لي دوكيومون ديالو كيفاليدي ليطاب المواطن كيفاليدي ليطاب ديال لي دوكيومون اي لو دوسي كيمشي نيشان البايمون دو سيرفيس. دونك الا كان المهندس المعماري كيدوز من ليطاب ديال لا سيناتور الكترونيك عاد كيمشي للبايمون دو سيرفيس الا كيخلص لي فري دو سيرفيس ديال لا بلاتفورم لو دوسي كيمشي عند لا كومون عند البيرو دوردر في ليطاب ديال فيريفيكاسيون دوسي كيفيريفيو لي دوكيومون. دونك الا كانوا صالحين كيعطيو كونفورم الا كانت شي حاجه خصها تغير ولا تصلح كيعطيوه نون كونفورم اي لو دوسي كيرجع لليطاب ديال سيزي دوسي عند صاحب الطلب. En cas de décision conforme, le dossier qui me validation dossier عند la personne en charge soit qui connaît le chef de service ou une personne اللي عطينا de l'attribution ديال validation des dossiers de permis d'habiter. Donc إلا كان صاحب الطلب دلالنا بهذيك l'attestation de conformité كيتبازاو عليها الناس ديال validation وكيدوسي كيدوزو ديريكتومون l'étape ديال paiement taxe. ولكن إلا ما كانش l'attestation كي organiser واحد la commission داخليا في الجماعه كيديروا لورغانيزاسيون كيختاروا لها واحد لا دات كيفاليديوها لو دوسي كيمشي لاتونت انستركسيون بالموصله لا دات كوميسيون. وانسويت دوسي كيدخل اوتوماتيكمون ليتاب انستركسيون في لا دات كوميسيون. هنايا لي ممبر كيشوفوا كيدرسوا هاد الطلب ديال البيرمي دابيتي. دونك الا كان صالح كيعطيوه ديسيزيون فافورابل اي لو دوسيي كيف ما ديما كيمشي للبايمون تاكس. سينو كتعطى دي فافورابل اي لو بروسيسوس كيكمل هنايا لو دوسيي كيتكلوتورا بوحدو. دونك في لي دو كا سوا فافورابل لا كوميسيون سوا فافورابل من الفاليداسيون دوسيي الدوسيي كيمشي ديريكتومون عند الريجيستور ديال لا كومون تما باش يستخلص لي تاكس كومونال كيجي صاحب الطلب وبيان الميتر دوفراج كيخلص لا تاكس ديالو كيفاليديها لو ريجيستور. لو دوسي كيمشي لليطاب ديال بريباراسيون اكت هنا كيديروا فيريفيكاسيون ديال المعلومات اللي غيبانو في الرخصه كيفاليديو هاد ليطاب هادي. الدوسي كيمشي عند البريزيدون ديال لا كومون باش يدير الامضاء ديالو على البيرمي دابيتي اولا لو سيرتيفيكات دو كونفورميتي. وهنايا الدوسي كيتسد اي لو بروسيسوس كينتهي هنايا ديال البيرمي دابيتي. الان غادي نمروا للمتدخلين في هاد لي زيتاب كاملين. لو دوموندور كيف ما قلنا سوا مواطن او بيان مهندس معماري كتكون عنده لي زيتاب 4 الاولى ديال سيزي دوموند لاتاشمون دوكيومون سيناتور الكترونيك اي البايمون دو سيرفيس. من بعدو كيجي البيرو دوردر ديال لا كومون اللي كيتكلفوا بلا فيريفيكاسيون دي دوكيومون. انsuite ديفيزيون اوربانيزم اللي كيديروا لا فاليداسيون دو دوسيي. ensuite الا كانت اورغانيزا اون كوميسيون
pour le permis d'habiter, qui est secrétaire de commission هو اللي كيجيريها كيتافيكتا les étapes de l'attente d'instruction في l'instruction كيبان ليه dossier عنده. Ensuite, en cas de décision favorable, le dossier qui doit le régisseur. Ensuite, le régisseur, secrétaire de président qui doit la vérification de l'Rخصة قبل الإمضاء. Ensuite, qui doit le président de la commune. هنايا كينتهي le circuit et les intervenants على قبل هاد النوع ديال الترخيص. والآن غادي نمروا للنوع الثالث اللي هو l'autorisation de réception. Donc le circuit de traitement ديالو كيكون كما يلي. بداية كيف ما ديما لا سيزي دوسيي initial. ثانيا كتكون l'attachement des documents. ثالثا لا signature électronique ديال هاد لي دوكيومون هادو في لو كا الا كان المهندس هو اللي حط لو دوسيي. سينو الا كان شخص ذاتي او معنوي مواطن بين قوسين هاد ليتاب هادي ما كتحتاجش. كيدوز الدوسي ديريكتومون ليتاب ديال paiement سيرفيس. هنا كيخلصوا لي فري دو بلاتفورم. Une fois validé, le dossier qui est chez la commune, il fait le traitement. On a le bureau d'ordre de la commune qui vérifie les dossiers les تحطوا l'étape الثانية من عند صاحب الطلب. Donc, il a كانوا les documents خصهم شي إصلاحات ولا شي حاجة ناقصة فيهم كتعطى non conforme. Comme ça, le dossier qui est l'étape de la saisie عند صاحب الطلب. Sinon, فاش كيتفاليداو كاملين كتعطى فيهم décision conforme. Et le dossier qui est un secrétaire de commission qui est في la commune. هنايا في l'étape ديال choix de rendez-vous commission كيحدد واحد لا دات اللي غتنعقد فيها اللجنة ديال لا ريسبسيون. كي فاليدي هاد l'étape هادي le dossier كيمشي لاطونط انستركسيون بالمنصلات لا دات de commission. Une fois que tout seul, le dossier qui doit automatiquement l'étape de l'instruction. هنايا les membres de la commission de réception qui عطاو les avis ديالهم كيسينيو هادوك les avis qui يكون secrétaire de commission كيعطي la décision finale soit favorable soit défavorable. في لو كا الا كان défavorable le dossier كيتكلوتورا وكيرجع عند صاحب الطلب نهائيا. الا كانت décision favorable le dossier كيتفاليدا من la commission وكيدوز l'étape ديال paiement taxe اللي كيدخل فيها le régisseur كيستخلص les taxes communales كيفاليدي l'étape ديالو. et le dossier كيمشي عند service juridique اللي كيديروا l'attachement ديال convention de réception. هنا كياتاشيو هذاك la pièce jointe كيفاليديو le dossier et كيمشي directement l'étape ديال préparation signature اللي فيها كدير la vérification ديال المعلومات اللي بغا يبانو في الرخصة النهائية. هنا كتفاليدا باش لو دوسي يمشي في اخر المطاف عند رئيس الجماعه ولا لارونديسمون باش يدير لا سيناتور على قبل لوتوريزاسيون دو ريسبسيون. هنا كينتهي لو بروسيسوس ديالها اي صاحب الطلب كيمكن ليه من بعد باش يدخل ويتيلشارج الرخصه ديالو. غندوزو دابا المتدخلين في هاد لي زيتاب ديال الريسبسيون. لي زيتاب 4 الاولى كيف ما ديما كيتكلف بهم صاحب الطلب اللي هي لا سيزي دوموند لاتاشمون دي دوكيومون لا سيناتور الكترونيك سي نيسيسير et le paiement des frais de service. Ensuite, كيجي le bureau d'ordre de la commune pour la vérification. Ensuite, secrétaire de commission l'équipe دا من le choix de rendez-vous de commission مرورا بالاttente instruction ou l'instruction اللي هي l'étape de commission اللي كتعطى فيها la décision. Ensuite كيجي le régisseur ديال la commune باش يستخلص les taxes. Ensuite service juridique باش يدير l'attachement ديال convention de réception. Puis كيجي secrétariat de président اللي كيدير la vérification et préparation ديال les actes à signer. Et enfin le président de la commune باش يعطي الامضاء النهائي على الرخصة. هنايا كينتهي البروسيسوس ديال la réception بكافة المتدخلين اللي فيه. والآن غادي نمروا للنوع الرابع ديال طلب التراخيص اللي هو l'autorisation de réfection رخصة الإصلاح اللي السيركوي ديالو كيكون كيف ما هكذا. كبداية بلا سيزي دوسي اللي كيقدر يديرها سوا بيرسون فيزيك و مورال. دونك يقدر يكون مهندس معماري او لا مواطن يدخل يتسجل في رخص ويحط الديبو ديالو ديال رخصة الإصلاح. دونك هنا كيسيزي الدوسي المعلومات كاملة المتعلقة بصاحب الطلب وايضا المعلومات المتعلقه بنوع الاصلاحات وكذلك لا لوكاليزاسيون ديال البروجي ولا كومون اللي غيدير فيها لو ديبو ديالها. كيتفاليدا ليتاب الاولى كيدوز ليتاب ديال لاتاشمون دي دوكيومون. هنايا كيدخل لي دوكيومون دوموندي. ليتاب الثالثه هي لا سيناتور الكترونيك اللي كتكون في لو كا ديال لارشيتكت ملي كيدير له ديبو كتطلب منه سيناتور ولكن اللي دارها مواطن وحده هاد ليتاب ما كتطلبش. دونك لو دوسي كيدوز من ليتاب الثانيه ديال لاتاشمون دي دوكيومون ليتاب ديال بيمون سيرفيس. دونك هنا كيخلصوا لي فري دو بلاتفورم.
Ensuite, فاش كيفاليديو الدوسي كيمشي ديريكتومون للتريتمون عند لا كومون في ليتاب ديال فيريفيكاسيون دوسي كيدخل لو سيرفيس ديال البيرو دوردر كيدي فيريفي لي دوكيومون اللي دلا بهم صاحب الطلب الا كانت شي حاجه ناقصه ولا دي دوكيومون خصهم يضافوا كيعطيوه نون كونفورم كومسا كيرجع لي الدوسي ليتاب الاولى ديال لا سيزي. في لو كا ديال ديسيزيون كونفورم كلشي مقاد كيفاليدو الدوسي في الفيريفيكاسيون كيدوز ديريكتومون عند لي تكنيسيان ديال لا كومون باش يديروا لا فيزيت دي ليو. هنايا كيكونوا ناس مختصين في لي ديبلاسمون كيديروا فيزيت سور بلاص لهداك المحل اللي غدير فيه الاصلاحات كياخذوا دي فوتو الا كان نيسيسير كيرجعوا لا بلاتفورم كيدليو بالراي ديالهم وكيحطوا هادوك لي فوتو الا تخداو كيغاتاشوهم كيفاليديو هاد ليتاب ديال فيزيت دي ليو. ensuite le dossier كيمشي ليتاب ديال ديسيزيون بريالابل عند لا بيرسون اون شارج. هنايا كياخد هاديك لا ديسيزيون باش يفاليدي الدوسي او لا. دونك الا كانت لا ديسيزيون ديفافورابل الدوسي كيتكلوتورا نهائيا، والا كانت ديسيزيون فافورابل من عند السيد اللي غادي يفاليديها لو دوسي غيمشي للبيمون تاكس عند الريجيستور ديال لا كومون. هنا صاحب الطلب غيديبلاص لا كومون يخلص لا تاكس ديالو. Une fois تخلص لا تاكس ويابروفيها لو ريجيسور لو دوسي كيمشي للبريباراسيون اكت عند الناس اللي كيديروا الفيريفيكاسيون ديال المعلومات اللي يخرجوا في الرخصه النهائيه، وكذلك يدوزهم لو بريزيدون في ليتاب فينال. هنايا كيدير البريزيدون لا سيناتور الكترونيك ديالو، وبذلك كينتهي البروسيسوس ديال لا ريفليكسيون وصاحب الطالب يمكن ليه يدخل لا بلاتفورم ويتسلم الرخصه ديالو. ندوز دابا المتدخلين في هاد النوع د الرخص. كيكون لو دوموندور donc ياخد لا سيزي دوموند لاتاشمون دي دوكيومون لا سيناتور الكترونيك في لو كا ديال المهندس المعماري ولا بيان البيمون دي فري دو سيرفيس. ensuite كيدخل البيرو دوردر ديال لا كومون في ليتاب ديال فيريفيكاسيون دي دوكيومون. ensuite لو تكنيسيان تاكساسيون اللي كيدير لا فيزيت دي ليو. رابعا كيدخل ديفيزيون اوربانيزم اللي كيعطيو لا ديسيزيون فينال ويفاليدو لو دوسي او لا. ensuite لو ريجيستور ديال لا كومون باش يستخلص لي تاكس. ensuite كيجي السكرتاريا بريزيدون pour vérifier les données اللي يخرجوا في الرخصة النهائية. et enfin le président de la commune اللي كيدير الإمضاء ديالو على الرخصة. هنايا كينتهي le processus ديال la réflexion. والآن غادي ناخدو l'autorisation de démolition رخصة الهدم. السيركوي ديالو كيتكون كما يلي: بداية لا سيزي دوسيي، ثانيا لاتاشمون دي دوكيومون، ثالثا ليتاب ديال سيناتور الكترونيك في لو كا الا كان المهندس المعماري هو صاحب الطلب، ولكن الا كان شخص ذاتي او معنوي هاد ليتاب ما كتطلبش منه. دونك لو دوسي ديالو كيدوز من لاتاشمون دي دوكيومون ديريكتومون البايمون دي فري دو سيرفيس. هنايا كيدير الخلاص ديال الفري دو سيرفيس ديال البلاتفورم. كيفاليدي ليتاب هادي لو دوسي كيمشي لا كومون عند البيرو دوردر اللي كيديروا لا فيريفيكاسيون دي دوكيومون اللي دلا بهم صاحب الطلب. الا كانوا لي دوكيومون ناقصه فيهم شي حاجه ولا خصهم شي اصلاحات ولا شي دوكيومون يضافوا كتعطى نون كونفورم في ليتاب ديال فيريفيكاسيون. اي كوم سا لو دوسي كيرجع ليتاب الاولى ديال سيزي الدوسي. في لو كا ايشيون فاش كيكون كلشي كونفورم كيتفاليدو لو دوسي وكيمشي عند لو سيكريتار دو كوميسيون في ليتاب ديال شوا دو رونديفو دو كوميسيون. هنايا هاد السيد هذا كيختار واحد لا دات اللي تنعقد فيها اللجنه. كيفاليدي ليتاب لو دوسي كيمشي لا طونط انستركسيون بالمونستات لا كوميسيون. هنا الدوسي كيدوز ليتاب انستركسيون اللي هنا كيكونوا لي ممبر دو كوميسيون كيكونوا جوج، لو ممبر اللي كيكون من لا بروفانس اي لو ممبر دو لا كومون كيعطيو لي زافي ديالهم. ensuite كيجي لو سيكريتار دو كوميسيون فينالمون كيعطي لا ديسيزيون كيتبازا على لي زافي ديال لي ممبر. الا كان لي زافي ولا ديسيزيون ديفافورابل لو دوسي كيتكلوتورا والبروسيسوس كيحبس هنايا لو دوسي كيمشي عند صاحب الطلب. في لو كا ديال ديسيزيون فافورابل عند سيكريتار دو كوميسيون لي ممبر لو دوسي كيمشي ديريكتومون البيمون تاكس عند الريجيسور ديال لا كومون باش يستخلص لي تاكس كومونال. ensuite كيفاليديهم لو ريجيسور. une fois يخلص صاحب الطلب كيفاليدي الدوسي كيمشي للبريباراسيون اكت باش يديروا لا فيريفيكاسيون ديال المعلومات اللي يخرجوا في الرخصه النهائيه، وبذلك الدوسي كيدوز عند البريزيدون ديال لا كومون اللي كيعطي لا سيناتور الكترونيك ديالو في الرخصه. والبروسيسوس هنا كيكمل وصاحب الطلب يمكن ليه يدخل لا بلاتفورم وياخذ الرخصه ديالو. ندوزو دابا المتدخلين في هاد لي زيتاب ديال الديموليسيون. Le demandeur qui تكلف بليتاب ديال سيزي دوموند لاتاشمون دي دوكيومون la signature si nécessaire et le paiement des frais de service. Ensuite كيجي من بعدو البيرو دور ديال لا كومون اللي كيدير لا فيريفيكاسيون ديال لو دوسي و لي دوكيومون
puis le secrétaire de commission qui حدد la date de commission, dossier qui مشي l'attente, ensuite qui trouve la commission, من بعدو كيجي le régisseur de la commune في l'étape paiement taxe. Après, le secrétariat de président pour la vérification des informations, les يخرجوا في الرخصة النهائية في l'étape préparation, et enfin le président de la commune pour la signature. وهنايا كينتهي le processus ديال l'autorisation de démolition. والآن نمروا النوع الأخير ديال طلبة الرخص اللي هي l'autorisation de régularisation. les circuits ديالها كيكون كما يلي: بداية بلا سيزي دوسيي من عند صاحب الطلب، مرورا بلاتاشمون دي دوكيومون، هنا كيدخلوا لي دوكيومون دوموندي. المرحلة الثالثة هي ليطاب ديال لا سيناتور الكترونيك. إلا كان المهندس المعماري هو اللي حط الطلب، ولكن إلا كان شخص ذاتي أو معنوي مواطن، هاد ليطاب هادي مكتطلبش منه et le dossier qui dose directement l'étape de paiement de service. Une fois qu'il valide le paiement des frais de service, le dossier qui dose la vérification de dossier عند le bureau d'ordre de la commune qui vérifie les documents saisis par le demandeur. هنايا إلا كانوا non conforme كيرجع ليه الدوسي l'étape الأولى ديال la saisie. وفي لو كا إلا كان conforme le dossier كيمشي عند secrétaire de commission communale اللي هنا كيختار واحد لا دات اللي تنعقد فيها اللجنة qui validera le dossier qui me l'attente instruction bin moslat la date commission. Après qui trouve la commission l'étape instruction. Et les trois membres sauf il y a des membres occasionnels qui attendent les avis dialogue ou qui signent qui j'ai بعدهم secrétaire de commission les qui valide le dossier l'étape instruction. في le cas ديال décision défavorable le processus qui ينتهي هنايا وبذلك الدوسي كيرجع لصاحب الطلب. Il a كانت la décision favorable de la commission, le dossier qui مشي l'étape ديال calcul de surface. هاد l'étape de calcul de surface كيتكلف بها le technicien taxation ديال الجماعة اللي هو اللي كيحدد هادوك les surfaces اللي غادي يخلص صاحب الطلب كي فاليديهم. le dossier كيمشي l'étape ديال paiement taxe عند le régisseur de la commune اللي كيستخلص les taxes و كي فاليديهم. Le dossier après qui est l'étape de préparation acte pour la vérification des المعلومات اللي غيبانو في الرخصة النهائية وبذلك كيدوزو الدوسي وفاليديوه عند الرئيس الجماعة اللي كيدير لا سيناتور الكترونيك ديالو. وهنايا كيتكلوتور الدوسي وصاحب الطلب يمكن ليه يدخل لا بلاتفورم وياخد الرخصة ديالو. ندوزو دابا المتدخلين في هاد لي زيتاب ديال ريغولاريزاسيون كيكون لو دوموندور صاحب الطلب كيتكلف بربع الوالا: لا سيزي دوموند، لاتاشمون دي دوكيومون، لا سيناتور سي نيسيسير et le paiement des frais de service. Ensuite, بعدو كيكون البيرو دوردر اللي كيدير لا فيريفيكاسيون ديال لو دوسيي ولي دوكيومون اللي دلا بهم صاحب الطلب. Ensuite, le secrétaire de commission اللي كيحدد لا دات دو كوميسيون كيتسنى حتى توصل لا دات et le dossier كيدخل لا كوميسيون وكيعطي لا ديسيزيون ديالو. Après qui j'ai technicien taxation ديال الجماعة اللي كيدير الكالكول ديال les taxes ou bien الكالكول ديال les surfaces اللي غادي يتخلصوا. Après qui le régisseur كيجي من بعدو وكيستخلص هادوك les taxes ويفاليدي الدوسيي باش يدوز عند secrétariat de président pour la vérification la préparation ديال les actes à signer. Et enfin le dossier كيمشي عند président de la commune اللي هنايا كيسيني الرخصة. وهنايا كينتهي البروسيسوس ديال l'autorisation de régularisation. وهنايا كنكونوا صحنا لي زيتاب ومتدخلين في لو تريتمون ديال لي زوتوريزاسيون بكافه الانواع ديالها على لا بلاتفورم. وكنشكركم على حسن الانتباه ديالكم والى مره قادمه باذن الله.